السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كيف دايرين مع الصحيحه؟ اموركم هانيه؟ كي دايرين الميمات الغاليات، الجداوات، الخوت، الخواتات؟ مهم كلكم كاين تحية لكم وكنسلم عليكم كاملين، ومن داخل الوطن ومن خارج الوطن تحية لكم كبيرة وبوسه لكم من القلب. هذا فيديو جديد ونهار جديد. غبات عليكم هاد اليومين، ما بقيت لحت لكم حتى شي حاجه. راك عارفين الكز والبرد، والله يا الخوت الا تتنوضي بزاف كتنوضي تشقاي، حق الله العظيم. راه ماشي عندي غير انا، راه كلشي على العموم، كلشي عنده البرد، كلشي عنده. الله يكتب السلامة وصافي، الله يكتب علينا مكاتب الخير يا ربي، هذا ما كاين. مهم اصبحنا واصبح الملك لله اولا وقبل كل شيء. قبل ما نبدا هاد la vidéo نصلي على نبينا، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين، باش يبارك لي الله في النهار وفي اي خطوة يبارك لي فيها الله ان شاء الله. المهم الخوت، راه فقت الصباح، غنشارك معكم واحد روتين غيكون خفيف، مهم غير باش ما نغبر عليكم ما والو، روتيني صباحي وغنديرو معكم خفيف ظريف. المهم شوفوا الروينه لخويتكم، شوفوا خويتكم وشوفوا الروينه ما عندي البارح. هما درت الكسكسو البارح البنات، كانت الجمعة وباقي ما غسلتش، غسلت غير مويا ناس شي كويسات باش فطر مول الدار باش مشى للخدمة ديالو. ايوا خويتكم وناط غتشمر على دراعها. المهم غنغسل هادشي وغنطرف هادشي. المهم هانتوما معايا، ما نحرقش لكم مراحل، وهانتوما معايا الحبيبات ديالي. غير ولفت نقول المقدمة ديالي عاد نبدا على بركة الله. المهم غنطيب الكوكوط، غندير اللحم بالخرشف تشهوا ليا. المهم غتشوفوا معايا اي حاجة درتها راه غتشوفوها معايا. ايوا الخو دابا كنطيب الغديوه ديالي، درت الحيمات في الكوت وغنخضرو غير بالخرشف وشوية البطاطا على قبل الوليدات كيبغوا ليا البطاطا، وشوية الزويتينات. وهاد الحيمات عشقهم ليهم من الدار، جاو من البارح والله الا وشحال هو كيقول لي كل نهار تيقول لي ديري الخرشف، ما بغى كتاب واليوم كتاب. كنت دايرة في المجمد البنات وجبدتهم من المجمد ودرت الحيمات نتوما مال الخير القياس اللي عندي، ودرت التوابل كاملين. ايوا هذا ما كاين الخوت. التوابل بالنسبة للتوابل العطريه كاملة الخوت، ودرت شوية السمن. وبالنسبة للزيت اللي كتضيفو درت ربع كاس، يعني كاس ما عامرش، ربع كاس درتو، حيت راك عارفين الخرشف تيبغي الزيت وكيطلق ميها، داكشي علاش. اما في المرقه العادية راه كدير غير شوية القياس ديال الزيت ديالكم، ولكن من درت الخرشف كيطلق داك المية هذاك تيجرت لي نص كاس، ربع كاس. المهم البنات هنا نسيت في الاخير البصله وكنشلط فيها. درت الحيمات هما الاول قليتهم بداك الزويته، ودرت نص كاس ديال الماء وخليتهم يتقلاو، وعاد رميت البصله. وهنا البنات كنجي نجمع في المواعن نشوف الحالة كي كانت في الاول. انا ملي كنفيق البنات كنسبق الغدا هو الاول، عاد كنبالي بالكوزينه. هنا كنمسح في ديك المجمعة ديال السكر واتاي وكنمسح. جيت هنايا بليدي هكا وليدي هكا. من بعد ما تقلى ليا الحيمات جيت كنرمي الخرشف ديالي ورويته بالميها وسديت عليه. وهنا الخوت ضروري الماء طيب، شكون اللي بحالي كيبغي يغسل المواعن ضروري خاص يسخن المياه سخونة، راك عارفين مع التجريحه وهاد البرد راه لا اله الا الله محمد رسول الله وصافي، راه كنوضوا بزز باش كنوضوا نشقاو. هنا كنغسل المواعنات ديال الفطور ومواعنات ديال الغدا. كنت درت البارح الكسكسو وبقات ليا البرمة ما غسلتش ليا بنتي، وبقات ليا هي اللي بقات ليا. ونط الصباح غسلتها وحكيتها، انا قلت لها خليها ليا، كنبغي نحك المواعنات كنحكهم بالجيكس عاد كندخلها لبلاصتها. ايوا عارفين المواعنات، وانا كنغسل في المواعنات دابا. وعرفتي وليديا بارد يوم كلاصيه، نفعني غير ديك المويه سخونة درتها في داك التيد هي اللي نفعاتني. ايوا انا جيت كنحك في اللابابو مزيان، حكيتو بالتيد وجافيل. هاد الروتين البنات درتو معاكم خفيف ظريف غير باش ما تنساونيش وباش ما نغبرش عليكم الخوت، هذا ما كاين. اما راه هاد البرد راه تيعكزك شحال من الفيديو تبغي تلوحي، شحال من تيعكزك شحال من حاجة تبغي ديريها وكيعكزك على البرد، ونصيبي غير تبقاي غير مخشيه في المانطه. ايوا هذا ما كاين، اللي جات مع عند الله مرحبا بها. حنا ضعافه، جا الصهد يضرنا، جا البرد يضرنا، الحمد لله على كل حال. ايوا انا كنحك في البريمه ديالي، حكيتها بالجيكس ضروري، ما كيبردش ليا القلب الا ما حكيت لهم معنات بالجيكس. هذيك اللي كنقضي بيهم البنات، اما اللي مخشيين راه نلقاهم مخشيين في البلاكار. هادو كنقضي يعني يومي كنديرو في الجمعة، نهار اللي كنبغي ندير كسكسو ولا بغيت ندير السفه، تشهيت السفه كنديرها، يعني كنجبدها يوميا، فهمتوا البنات؟ ما كنخزنهاش. ايوا ملي كنبغي نطيب تنسالي منها كنحكها بالجيكس وكنعقبها نقية، وغنحك البريمه ديالي وغنحك المقيرج ديالي حتى هو. ايوا هنا كملت معاكم الحكان وغسلت المواعنات على حقهم وطريقهم. جيت هنا كنمسح في لابابو، كنخلي الكوزينة تشعل تشقشق. ايوا هنا الماكينة ديالي، ودابا هنا كنجي كنطوي في المانط، الوليدات باقيين يلاه فاقوا. جيت هنا لبيت نعاس كنوريكم، يعني نوريكم لقطات وصافي باش نطول عليكم فيديو. هنا بيت نعاس البنات، جمعت الفريشات ديالو، كنعطرو بالمعطر ديالو ضروري هذا، وهاد الرويحه المفضلة عندي ديال العود ديما كنرش بها. وحاشاكم الطوايط عزكم الله، كنحكيتها كاملة حيت الوليدات بنتي ما غاداش تحك ليا وما غاداش دير ليا بحال النفس ديالي. ايوا هذا ما كاين الخوت، لو وصلتوا هنايا ما تنسونيش من اللايكات وال partage واللايكات، وكتبوا لي كومونتيرات زوينين باش انا نفرح بهم. الله يفرحكم دنيا واخره كما كتفرحوني بكومونتيرات زوينين، الله يفرحكم يا ربي.